حمام دوف، حمامه دوف، حمام دوفز. هسه حتى بالطيور تدخلين، ترى انا افتهم بلغه الطيور، عباش ما افتهم. اي فهسه بنتظرين. منتظرها شو اسوي؟ انتظر الرياكشن مالته، يعني ردود الفعل، يعني تقول لي شكرا عافيه بالسبت. حمامه تقول لك شكرا؟ اي طبعا، ما نعرف لغه الطيور. ها انكليسي وطيور صرنا. طبعا الحمامه اذا سوت يعني شنو؟ يعني عافيه، واذا قالت لا تلح، واذا سوت هيجي راح تهفني بطابوكه. اي طبعا. شوفي توفى. لا توفى الا باللوفه. مع الاسف عشان جابت ابو كان، ما سوت لها عيون. اقول لك وين مخلي البلح؟